السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفراته. الله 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 فاق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته. الله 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 أزكى الناس بأعلى الحساب كل العرب في خدمته. سعدي الشجرون طاق الحجر شاق القمر بإشارته. الله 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 جبريل أتى ليلة أسرى ورب دعاه لحضرته. نال شرفا والله عفا عما سلف من أمته. فمحمدنا هو سيدنا والعز لنا بإجابته. الله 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 الله